اجا نمشيو الاخرى هذيك اللي حالة جديد هذيك. حق شارع بورقيبة piétons كهو ما غير كراهب اليوم. اما نحب نمشي سوق بومنديل. الدنيا مازالت مسكرة يا جماعة. أو زوزها حب يخلص عليها قهوة في الفرنس. نحيت له حق قهوة. زوزي يا أخي قلنا له باش نمشيو شارع حبيب بورقيبة اليوم le 4 ولا le 5، le 5 يظهر لي اليوم جانفي. اليوم عاملينها عندها برشا التظاهرة هذه ما عملوهاش، هم عملوها اليوم وقالوا يظهر لي باش تولي مرة كل شهر كيما في الخارج. نهار الأحد l'avenue حبيب بورقيبة ما غير كراهب. شوفوا محلاها قداش cosy القهوة هذه. عملت لهم ال cosy هذه أنا عملت لهم عركة. ومش بلاصة ما تشتغلش فيها عركة. على خاطر الداخل الناس تتكيف وناس ما تتكيفش. يعملها في ميرك بركة وكهو. حاسيلو باش نمشيو شميسة اليوم طقس محلاه محلاه محلاه. نحب نمشي نعمل دورة في سوق بومنديل، نصور لكم معايا كيف العادة والعوايد. صوروا الفوق. ايه هاي خلي نوصلوا شارع حبيب بورقيبة. استنى نمشيو في الوسط تصور. ليه ما يحبوش على هوني نحن في شارع حبيب بورقيبة كما قاعدين تشوفوا يا جماعة. الدنيا فارغة فارغة فارغة، ما فما حتى كرهبة، ما فما حتى حس، تحس هكا الهواء نظيف، تحس الدنيا تتنفس منعوشة. شوفوا الشميسة محلاها، كعبتين وكعبة. خليكم توا مع ال calme absolu. انا توا باش نسكت وباش نخليكم تسمعوا. يما العباد راجعة تقرا غدوة بعد الصلاة. تيش نحكي انا من بكري وانا نقول راهو ما غير piétons كهو، ما غير كراهب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله محلاها تونس. ونرجع لك ديما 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 مهما زرعوا لي الشوك في ايديا. يحكيو عليها في الراديو في التلفزة، عندهم قديه في الانستغرام. فقت انا شنو قاعدة نعمل بالضبط؟ شنو قاعدة؟ نعمل pause ومن بعد كي نجي نصور ننزل ونسكر. فما des événements باش يصيروا توا لهنا في وسط الممشى هذي. جيبوا صغاركم. هاكا فما ما باش في الفيديو الله اعلم وقت. ما كل نهار حد ولا؟ إيه مش لا لا مش كل نهار حد، توا عملوها لحد هذايا. هي في العالم تصير كل نهار حد من كل أول شهر، كل راس شهر، من كل أحد من راس شهر. تظاهرات رياضية. voilà تظاهرات رياضية وفنية وثقافية. توا باش نوصلوا حتى وين يبيعوا الورد ونرجعوا نعملوا قهوة في البرانس ولا في بن يدر، نعمل بكم دورة في سوق بومنديل ونروحوا. عندي برشا ما صورتش، يدي بردت على التصوير، طارت لي النفحة. اما تو نحب نرجع هكا مع العام الجديد بطاقة جديدة، ونستناكم تشجعوني عادة وترجعوا تتفرجوا فيا. صحيلي القهوة الصبر. هذه حاجة ما فيهاش سكر جملة. Bonjour البنات، هبطنا نطرفوا على اساس ماشيين باش للسوق بومنزيل، ماشيين بومنزيل لقينا روحنا قاعدين في راديسون. تسنيم هذيك اعمال تسنيم. ان شاء الله ديما ملمومين في الخير. امين يا رب العالمين. شيخين وعاملين جو، هذيك هي الفايدة. الفلوس تمشي وتجي. اصرفهم يا رب. هيا ماما. معلش باش تتمسح. ويا جماعة هذا هو الراديسون بلو اللي كنا نحن توا قاعدين عملنا فيه ال petit-déj، وين قاعدين نشوفوا ال revêtement هذاك اللي بال travertin وين فما ال verdure، وهو لهنا juste ورا شرح ببورقيبة مقابل ال CNRPS. خسارة طلع ما فيهش سبا، انا حبيت يكون فيه سبا باش نجيب له با، على خاطر با ما يحبش les petits-déj. الحاجة الوحيدة اللي يوافق انه يمشي لها هو spa و massage. خسارة طلع ما فيهش malheureusement. Donc تو نعملو ان شاء الله في بلاصة اخرى. وتوا باش نمشي ونكملوا الرحلة والجوله نتاعنا direction سوق بومنديل. عندي برشا ما مشيتش، نحس روحي نتفرج هكا نعمل جو كي نمشي نعمل دوره في السوق. حبيت نمشي للفريب، ما تحبش الفريب. والله مشيت الفريب ما مش جوها. والله كنا ماشيين هابطين باش نشربوا قهوة في قولهم الحقيقة، نحن ماناش نخبيو عليه. اي مش نقول لهم كنا ماشيين باش نشربوا قهوة. لا عطاني 3000. شنو باش نشري قهوة؟ عطاها من الاول 2000. صحح المعلومة، عطاك 2000. اي ما هو قال لي برا امشي، كان باش تمشي لبن يدر امشي تو ناخذ انا نجي نخلص عليه. تسنيم فطرت في الدار، انا ما فطرتش خاطر ما عادش بكري خرجنا، هو فاطر يعني juste انا في باله باش ناكل قهوة وكهو. يا اخي حسيلو تسنيم بنتي، ما هي تسنيم 44 تسنيم العين الكبيرة، ان شاء الله ربي يرزقها يا ربي. يا رب ارزقني الزوج الصالح اللي بياخذني على المالديف. حسيلو قالت لي هاي نمشيو شارع ببورقيبه نعملوا ماشية، ومن بعد تو نرجعوا نفطروا فين؟ نرجعوا نفطروا في البرانس. هاي مشينا نمشيو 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 نمشيو. ربي سبحانه كي يبدا هكا نعرف لك. وصلنا لاخر النهج، تلفتت شفت الراديسون. ليه ماما؟ راني نسيتو اصلا ماهوش في ال programme جملة هابطة باش نمشي سوق بومنديل، اقسم بالله ماشية direction سوق بومنديل. كيفاش نلقى روحي في شارع حبيب بورقيبة ونتلفت نخلص 88 دينار في الراديسون بلو؟ قسما بالله لا نعرف، اقسم بالله. تلفتت شفت الراديسون، قالت لي ماما هاي ندخلوا نشوفوا. قلت لها يا بنتي الثراء، جلب طاقة الثراء. قلت لها يا بنتي فك علينا، هاي نرجعوا هاي نرجعوا. قالت لي هي تجبد فيا، والله انا لا نحبها. امي نحبك، انا ديما مدلله معززه مكرمة. شوف هذا سيدي بوسعيد ما نعرفوش، ما ربي يكرمك. المرة الجاية نجيو ناكلو عنده فطاير. فطاير البنات هبط شوية راجل ما نحبش نسافروا. انا المرة الجاية نجي، تو المرة الجاية نجيو ناخذوا قهوة ونجيو نشربوا ناخذوا فطيره من راديسون. هكا هاو راديسون ملحيه وعاش العام الجاي، راس عام الجاي نتاع مقرين. حسيلو البنات دخلنا لقيناهم buffet open buffet. قالنا تحبوا تقعدوا؟ قالت له هي بالطبيعة. قالنا 40 دينار مدام. 40. قالت له بالطبيعة نقعد، مالا تجبد باش تجبد كلمتها. لا انا مش على خاطر نحب نهزك هكا الحاجة ما هزك لها حد. حتى انت تحب بنيتي، مش انا برك، حتى انت تحب. وهذا ان شاء الله ربي pour stopper le cuisson. OK. شوف عشق انت شو شربتوني. اما بالله ياسر رزيق. شو نتاع لعاب الصغار. هذوما يبيعوا فيهم في تيك توك الكل. الجبيب هذوما اللي ديما تشري منهم انت الماما. هذاك نتاع الزرابي والزهازات. نمشيو نشوفوها. فرارش زاد ال blanc يهبل. هذوما كلاب. قداش الكلاب؟ 45. Deux places. شو هذه مزيان؟ Simple هذي Blanc هذه المحفورة محلاها. هذا محلاه زاد. لا هذه أحلى واحدة أنا عجبتني ال blanc المحفورة. وهذه 135. هذه ها؟ كان هذوكما عندي ملك كعبة باش نكملها. لا عارفها سو حاجة باهية ولا متوسطة ولا فهمت من هذا. عرفتها؟ هاي فيها 50 لون من خارج الناس هم الطاولة يضيعوا. إليه ولا مزينة تحب باش تجيبها ساعة. أنا نقول احنا ترترها وتو. هكاك صايب. شو هذا؟ شوفي نتاع الحمام. شو محلاهم ما جيتي هي؟ يا زرابي الحمام. هذاك من معهم هذا. ها؟ ايوه. نحط فيه. بوبلاستيني هذا. اي بوبلاستيني. وعليه بوردو. مش بوردو باش يوريني الكل. انا حاجتك لا باش نحلها لك. محلاهم كلهم زينة. مادام في مزيرة. هذه جوج متر. يا تو هذيك بركة. ظهرة جوج متر. جوج متر ظهرة. ايه. خلي مش لازم تربطها. هذوكم صبر تنوشت شوية مرقوم. طيب. اما خسارة بيضة ومحطوطه في القاعة هي اما ريت احنا في الفيراندا، حتى في الفيراندا اللي واحد يدخل من برا. اما هي دار ميمه كل با ناخذوا منها دار ميمه. قد ايه هذوما؟ هذوكم قلت لك عليهم 65، 3 متر على 2. 3 متر على 2 متر. حلوين كيف السجادة مثلا. لازم شنو؟ بس كله بلاي. اوس اوس هكا. استنى هذه بقد ايه؟ هذيك 55. 55 بوبلاستينا. اي deux places. وفيها زوز مخادد. اي OK. هذا داخلها. وريهم اي يعني وريتهم الحانوت فين في النهج. هذا نهج وانتم جايين من route commission باش تلقاوها على يدكم اليمين. هاو ظاهر معناها بالدروج في نهج وانتم جايين من route commission. اول ما تخرجوا من route commission.